مساء الخير على حضراتكم. النهارده جاي اكلمك عن شيء اسمه الاستعلام الامني. يعني ايه استعلام امني؟ الاستعلام الامني هو بيتم على المصريين في الداخل او في الخارج، وكل واحد مواطن مصري ليه سببه في الاستعانة بالاستعلام الامني. يعني حضرتك لو جوه مصر وبتنشئ شركة معينة، شركة معينة بنشاط معين، بيتطلب منك القانون حاجة اسمها استعلام أمني. زي إيه؟ زي شركات معينة سوف تقيد في التشييد والبناء، أو شركات مقاولات، أو شهادة تطوير عقاري، أيا ما يكون النوعية هذه الشركة. في بعض هذه الشركات بيتطلب مثلا استعلام أمني. أنا بديك أمثلة على سبيل الاستشهاد بيها. يعني فبيطلب منك استعلام امني. يعني ايه استعلام امني؟ يعني هل انت عليك قضايا ولا لا؟ عليك احكام غيابيه ولا لا؟ وضعك ماشي ازاي في مصر؟ طب بالنسبه للمصريين الموجودين بالخارج، هل بيتم عمل استعلام امني عليهم برضه؟ طبعا بيحتاجوا استعلام امني، خاصه لو هو بيجدد جواز سفره. لما بيجدد جواز سفره عن طريق القنصليه المصريه اللي موجوده بالخارج، حضرتك بياخد مش اقل من 3 شهور، وفي ناس بتقعد 6 اشهر علشان يبعتوا لمصر او يبعتوا للعباسيه عن طريق الحقائب الدبلوماسيه بالاستعلام عن هذا الشخص امنيا هل يجدد جوازه من عدم. طبعا لو حضرتك عندك حكم غيابي مش هتقدر تجدد جوازك. لو حضرتك عندك مشكلة ما وانت داخل مصر، حكم غيابي ايضا، مش هتقدر تستخرج شركة او اي موضوع انت بتقدمه، تنشئ شركة او تطلع الاستعلام الامني لحضرتك ما دام عليك هذا الحكم الغيابي. فلازم انك انت تاخد بالك ان في امور معينة لابد ان حضرتك تتصالح فيها او تنهيها او انك تتخطاها حفاظا على مستقبلك. فارجوك كل مصري في الداخل وكل مصري في الخارج، خد بالك إذا طلب منك الاستعلام الأمني. لو أنت عارف إنك أنت عليك مشكلة أيا ما تكون هذه المشكلة في مصر، تأكد إن أمورك هتقف. فقبل ما تعمل الإجراء وترجع تشتكي، حاول إنك تزيل وضعك، تزيل مشكلتك، علشان أمورك يتم حلها بطريقة قانونية. أرجوك خد بالك من اللي أنا بقوله. ربنا ييسر لك كل أمورك، وأشوفكم إن شاء الله على خير.